كنا باغيين نسيو نفوزوا بالمقابلة تاع اليوم، ربي ما وفقناش، الحمد لله على كل حال. حنا en tout cas رانا qualifiés demi-finale. غادي نسيو كما يقول لك نقصوا من le déchet technique اللي كنا نديرو فيه. je pense que درنا un déchet technique وين سينا نضيعوا كور وراتينا des buts ratés بزاف. ان شاء الله كما يقول لك نخدموا عليهم هذوما ونزيدو نبريباريو المقابلة تاعنا contre المنتخب المصري، وين غادي يكون ديربي، ما يخفالكش يكون ديربي، والديربي غادي تلعب على des détails صغار، وان شاء الله ربي يوفقنا.